على خاطر رمضان شهر الكرم، والكرم قيمة من قيم أرفيا، يسر مؤسسة أرفيا تقديم فرصة لكم للمشاركة في tombola spéciale رمضان 2024. العرض هذا باش يكون متواصل طيلة شهر مارس وشهر أفريل 2024، وباش يكون فرصة ل30 فايز، 15 رابح لشهر مارس و15 رابح لشهر أفريل. المشاركة سهلة وبسيطة، كل ما يكون عندك مجموع 300 AC ل les commandes passées et payées تدخل مباشرة في القرعة. مثلا إذا وصل مجموع les commandes الخالصة ل 650 AC باش يتم إدخال اسمك مرتين في القرعة. ال10 الأوائل اللي باش يتم سحب أساميهم كل شهر باش تكون عندهم فرصة الفوز بعديد الجوائز. الجائزة الأولى 3000 دينار، الجائزة الثانية 2000 دينار، الجائزة الثالثة 1000 دينار، الجائزة الرابعة 1000 دينار، ومن الجائزة الخامسة حتى الجائزة العاشرة يربحوا 500 دينار. بالنسبة للخمسة جوائز الأخيرة باش يكونوا deux chèques remise 70%. ما تفلتوش الفرصة باش تكونوا من الرابحين من بين ال30. إن شاء الله رمضانكم ربح وخير. أغفيا، صحة لينا.